اسمعوني très très bien، شوفوا واش صرالي البارح. بعثت لي وحده في انستغرام، قالت لي تعيشي راني نتوحم، قالت لي راني بالجوف، تعيشي خلي لي les trompe-l'œil من كل نوع حبه. قالت لي ندير commande، قالت لي خليهم لي نخاف يخلصوا، قالت لي surtout تاع القهوة ريوقم يسيلوا عليها. قلت لها OK خلاص، راني خليت لك la commande تاعك وجبت لها الباطه تاعها. جا راجلها يدي la boîte قبل الفطور، قال لي انا تاع هذيك la commande الفلانيه، عطاني الاسم. قلت له خلاص هذيك la boîte تاعك، خلصت عليه. قبل ما يروح قال لي اختي نحب نقول لك واحد الحاجه، راني vrai حشمان. قلت له قل لي وشنو هي هاد الحاجه. قال لي vrai حشمان ما قدرتش نقول لك. قلت، قال لي خلاص خلاص ما كاين والو. قلت له خلاص OK. راح للطوموبيل قاعد يهضر في التليفون، يهضر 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 هنا وعاود ولا ليا. كعاود ولا ليا، يا حناناتي يا حناناتي، واش قال لي؟ قال لي تعيشي اختي، تعيشي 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 اختي. قال لي والله غير راني grave حشمان، ما لقيتش نقولها لك. قلت له قول قول واش كاين. قال لي مرتي ماهيش تتوحم غير على les trompe-l'œil. قلت له واش تاني؟ قال، قلت له الا هاد الحاجة نبيعوها هنايا قول لي. قلت له وشنو قول. قال لي والله غير مرتي توحم، قالت لي توحمت عليك تعض لك ودنك. حق ربي، قال لي توحمت تعض لك ودنك. قلت له شنو؟ كان واحد 30 secondes باش فهمت. قلت له كيفاش تعض لي ودني؟ قال لي توحم تعض لك ودنك، تعيشي لا تخليها تعض لك ودنك، قالت لك الا نجي غدوه نعض لك ودنك. قلت له كيف هدايا؟ قال لي والله غير تتوحم على هاد الحاجة وماهيش قادرة. كيف دوك انا ندير؟ قلت له خليني الوقت نخمم دوك واش ندير حناناتي، نخليها تجي تعض لي ودني ولا حرام عليا؟ وكما خليهاش، قولوا لي est-ce que حرام عليا ولا تخرج في وليدها؟ واش شنو كيفاه زعما؟